السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أخواتي إخواني محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان. تبارك الله عليكم وليلة سعيدة لجميع الأخوات والإخوان المتتبعين والمشاركين اللي كنشكركم جميعا من هذا المنبر، وكنتمنى الناس اللي يشوفوا القناة وما مشاركينش أنهم يفعلوا زر يبركوا على الاشتراك ويفعلوا زر الجرس باش يوصلهم منا كل جديد ان شاء الله، وسنكون جد سعداء بهم في قناة فتحي حسان تيرف. كنشكر كاع الاخوات والاخوان اللي كيدعمونا وكيشجعونا، والناس اللي كيثيقوا فينا واللي يجدوا فينا الثقه كذلك. كنقول لهم شكرا شكرا بزاف. بالنسبه للفيديو درناه بالليل، ربما خرج معطل اليوم، هذا خارج على الاراده ديالنا، راه داكشي علاش كنا كنديرو لايف مره في هاد الايام الاخيره باش ما نطيحوش في المشكل اللي طحنا فيه اليوم. رغم ذلك كاين بعض الاخوان اللي تاحت لهم الفرصه انهم يشوفوه، واللي كنشكرهم كذلك من هذا المنبر اللي خلاو لنا دي ميساج في لي كومونتير. كي جاكم التحليل الخوت، واش داكشي كان هو هذاك في المستوى، كيفاش كانت لا بواط نوار الى ديرنيير مينيت، واش كان داكشي كذلك في المستوى. بالنسبه لا بواط نوار عطات جو بونس 9.3. بالنسبه لا ديرنيير مينيت وما يتبعوها جاو لي شوفو سيبليمون بجوج 13 و 8 13 كانا. لا ميثود دي جور عطاتكم الواحد والخمسة، جات الخمسة. دونك كاين مجموع غير تمايا. رغم انه ما خلصش مزيان، مي الله يجعل البركه. نتمنوا اننا نكونوا كنفيدوكم نقربوا لكم اللعب، وما يبقى نتوما الا تصفيو وتقادوا الامور ديالكم. بون غادي ندوزو خوتي خواتاتي الكينتي ديال غدي ان شاء الله لو 2/9/2020 اللي غيكون في شاطليون على روشيل اتلي 2625. الروكيل غيكون ب 25 متر ابتداء من رقم 10. التيران غيكون صابل بون تيران. كورد اغوش 15 بارطون. الديبار غادي يكون مع الوحدة القسمين بالتوقيت ديال المغرب الغزال به بمواليه، اللي كنتمنى لهم من هاد المنبر الصحة والعافية، ويحفظنا ويحفظكم الله من هاد الوباء، ودائما الاحتياط والتباعد والكمامة، المسائل الوقائية، الكمامة، الغسيل إلى آخره، باش نحميو خوتي راسنا ونحميو اللي عزيز علينا. بون ندوزو الكورسة ديالنا ونبداو التحليل، وغادي نبداو بلو نيميرو 1. هاد لو 1 هونغر عنده 9 سنين، بدا كيشرف شي شوية، ني با ريغوليي، مي بعض المرات كيدير دي سوربريز. بارفوا الكري دي سوربريز، كيكون مزيان ديفيري دي كات بحال غدا. دار هاد الباركور مرة وحدة جا دوزيام في 2018 بكرونو شوية عيان 1:15. المشكل ديالو بعض المرات كيدير لي بيتيز، كيهز الرجيلات.
جا اون بروميير لين كيتفاهم مع البيلوت ديالو. الا بقى ساج راه يقدر يكريي اون بيل سوربريز في لاريفي. دونك غادي نحطوه اما في لا سيليكسيون اما في لي سوربريز، ديك الساعه نشوفولو بلاصتو. غادي ننتقلو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 2. هذا هونغر عنده 7 سنين 7 ريغولي ولكن نص نص، بعض المرات كيكعى. دار هاد الباركور 2 مرات، جابهم بجوج 2 سور لو باركور، وحده في 2016 ووحده في 2017 افيك ان كرونو تا هو اللي هو عيان ان سايز 7 و ان سايز 8. كيكون مزيان ديفيري دي كات بحال غدا ان شاء الله. وجا اون بروميير لين سي ان بازير piloté par le fils de Bazir Nicolas. S'il reste sage, ce cheval غادي يكون dans les 5 4e 5e peut-être، والله أعلم. دونك غادي نحتفظوا به pour une place في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلوا خواتاتي الى نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 3. هذا الرقم 3 هونغر شويبيني تا هو عنده 9 سنين، ني با ريغولي، ديبوت في هاد لابيست ولكن لا ديستانس مزيان فيها في اوتر تيران، كيكون مزيان ديفيري دي كات. جا اون بروميير ليني. هاد العود هذا راه يقدر يدير اون سوربريز في لاريفي، يقدر 5 6 بحال هكا ونتمناو. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 5. هذا هونغر عنده 7 سنين، تري ريغولي، تري بيان ديفيري دي كات. اول مره غيدير هاد لابيست هادي، مي لا ديستانس ما عندوش معاها مشكل، وكيدير لي دو سبيسياليتي المونطي و لاطلي والكروسه يعني بواحد اون بون ريوسيت. هاد لو 5 هذا جا اون بروميير لين. دونك اتونسيون ا سو شوفال، يقدر يكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاصي الى ساعدو الحظ، مي حنا غادي نحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلوا ميزامي لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 8 الرقم 8. هذا هونغر عنده 6 سنين، ريغولي على العموم دون لونسومبل، يعني معقول على العموم، كيكون مخير ديفيري دي كات. ملي ربعة المرات ديفيري دي كات بربعة جابهم 4 سور 4 ديفيري دي كات بحال غدا ان شاء الله. نتمناو انها تكون 5 سور 5. مزيان مع الرافع، كيتفاهم مع الرافع. اول مره غيدير هاد لوطرا الصفه التيران هذا، ولكن دار فيه 2500 وقانا فيها في 26/7/18. جا اون بروميير لين. هاد العود هادي الا ما دارش البساله سيل في با دو بيتيز غيكون هو الغانيون الا ما دارش شي بيتيز، حيت بارفوا هاد العود هذا مره كيخنس كما كنقولوا. راه الا بقى في لي بون زالير سي لو شوفال اباطر، سي لو شوفال غانيون. ستان بازير وراكب عليه ان طري بون بيلوت.
سي لو غانيون. غننتقلو ان شاء الله الان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 9، الرقم 9. هذا نانا نتيوة فاميلا عندها 7 سنين، ني با ريغوليير، جدي ني با ريغوليير، مي دارت هاد الباركور مرة واحدة جابتو لو 3/8/2017. كانت كاينات بان كرونو تا هو عيان اللي كان ان 16/9، ولكن هاد المرة غتكون ديفيري دي 4 و الي تري بيان انسي. ملي كتكون ديفيري دي 4 كتكون مخيرة، و جات في لا ليميت دو ريكول اون بروميير لين، و كونفي ان بون بيلوت. اتونسيون ا elle. إلا ساعدها الحظ هاد العودة هادي تقدر تكون في لا كومبينيزون غانيونت و بلاسي، يعني تقدر تكون في التيرسي. بالنسبة الآن ننتقلو الآن نوتر كونكيرون في لاكورس ديالنا ديال غدا، اللي غادي يكون ان شاء الله هو لو نيميرو 11، الرقم 11. هذا الرقم 11 مال جينيتور فحل، عنده 8 ديال السنوات، بدا كيهرنف تري ريغوليي، جي دي تري ريغوليي. ان سور لو باركور، دار هاد الباركور مرة واحدة جابو لو ان 6/2020، بقى طرية هادي. جا دوزيام بان طري بون كرونو اللي هو ان 13/3، وكان مروندي لا ديستانس، وكان راكب عليه لو ميم بيلوت اللي راكب عليه غدي ان شاء الله. دونك الى عاود نفس الكرونو وبقى يعني في لي بون زالور، راه داك الكرونو اللي عنده خطير. بالنسبه لنا غنحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا، وهاد العود هذا كيبقى واعر. دونك غادي ننتقلوا الان نوتر كونكيرون، وقبل ما ندوزو ليه بحال البارح تقدروا تلقاو شي عود مثلا في لا سيليكسيون ما هضرناش عليه، او تقدروا تلقاو شي واحد هضرنا عليه مي ما كاينش في لا سيليكسيون. بحال البارح هضرنا لكم على الناف، ما حطيناش في لا سيليكسيون، بقى في لي سوربريز. وما هضرناش لكم على لو 13، ولكن درناه في لا سيليكسيون بور اون بون بلاص. سبقنا 12 على 13، 12 ما جاش، دونك كيبقى اوتوماتيكمون 13 غانيون، وراه جا غانيون. حنا هكا كنحسبوها، وانتوما كيبقى النظر ديالكم. دونك نفس المشكل اليوم تقدروا تلقاو شي عود في لا سيليكسيون ما هضرناش لكم عليه، مي يعني باختصار ما نضيعوش الوقت لا ديالنا ولا ديالكم في التحليل، ربحا للوقت. حنا كنكونوا عرفنا شنو هو، حللناه مزيان، كنحطوه في لا سيليكسيون ديريكتومون. بون غننتقلوا خواتاتي لو ديرني كونكيرون في هاد التحليل ديالنا، اللي غيكون هو الرقم 15. هذا مال عنده 7 سنين، ريغوليي على العموم، يعني معقول على العموم، ريغوليي دون لونسومبل. كيكون مزيان ديفيري دي 4 بحال غدا ان شاء الله. اول مره غيدير هاد لا ديستانس وهاد التيران هذا. عنده 2 موا اي دمي دابسونس، كان مرتاح مع راسو، سيتادير عنده سومي رونطري.
وجا اون دوزيام لين. هاد لو 15 الا كان مبريباري مزيان، انا الكاروسر ماشي هي لو بلا، الا كان مبريباري مزيان راه il peut faire mal. الا كان بري وكان موجود راه غادي يقدر ينافس الرقم 8. سينو يقدر يكون صويبينة بلدية مصوبة من التمر البلدي. دونك اتونسيون اسو 15 شر لابد منه. انا كنقول لكم راه الا كان بري وكان موجود عند مواليه اتونسيون الوي، حنا غادي نغامرو به وغنحطوه في لا سيليكسيون، رغم ان عندنا شويه ديال لو دوت فيه، شويه ديال الشك، مي سي دو بلا، تيران ديال بلا يعني ورمله، المسافه يعني ماشي طويله عليه بزاف ولا يعني مسافه قصيره. الا كان يعني مبريباري مزيان راه يكون في لاريفي. دونك خوتي خواتاتي، الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا ديال الكورسة اللي غادا تكون très difficile avec un indice 8. ولكن هي في الظاهر ديالها جد سهلة، في الظاهر ديالها جد سهلة، لكن ما خفي كان أعظم، خصوصا إلا مشاو حتى هزو لي فافوري أو هز واحد منهم. ايوا ديك الساعة كما كنقولوا البركة فرسنا. اذا غادي ننتقلوا ان شاء الله لابواط نوار ولا ديرنيير مينيت وما يتبعوها ولا ميثود دي جور. خصوصا كما قلت لكم وان الكورسات دابا كتمشي بكري مع الوحده قل قسمين، يقدر ما يبقالناش الوقت او يوقع شي بروبليم عاوتاني في كونيكسيون. حاجه وحده اللي غنقدروا نوعدكم بها هو انه الا بان لنا شي جديد او طرا شي طريق يعني ممكن ولو غير في دقيقة ولا جوج نوصلوا لكم المعلومة. هادشي اللي تسالونا اخواني اخواتي. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديال وين نيميرو ديال لاشين، ومن بعد غندوزو لابواط نوار وما يتبعوها. بون les win numéro pour le quintet du 2/9/2020 de la chaîne Fatih Hassan Turf: 100, 15, 8, 11, 2, 5, 9, 14 et 3. جو ريبيت الأرقام الثمانية الخاصة بالكينتي ديال 2/9/2020 لقناة فتحي حسن تيرف، وهم 15، 8، 11، 2، 5، 9، 14، 3. كنظن ما هضرناش لكم على الرقم 14، ها هو حطيناه في لا سيليكسيون.
وبالنسبه للان هضرنا لكم عليه ما حطيناش في لا سيليكسيون، ما بقاتش بلاصتو، دوزناه لي سيربريز. دونك لي شوفو سيربريز عندنا لو 1 اي لو 7. لو 7 تا هو ما هضرناش عليه، ها هو عندنا في لي سيربريز، هو محطوط ديليسي مي حنا دخلناه لي سيربريز. نتمناو انه ما يخذلناش واخا يجي غير السانكيام، الا درنا اون بون باز وتكينا على داكشي اللي عجبنا من مور اكس. دونك اعيد 15 8 11 2 5 9 14 3. هادي لا سيليكسيون لي سيربريز 1 7 1 اي 7. غادي ندوزو دابا ان شاء الله لابواط نوار ديال لاشين اللي غادا تكون هي هادي ديال البارح. لابواط نوار البارح 9 3 9 تروازيام و 3 دوزيام. بالنسبه لي سوبليمون جا 13 غانيون، جا 8 كاتريام. لا سيليكسيون كانت هكا. دونك الارقام الاربعه لي كاتر نيميرو دو لا بواط نوار دو لاشين فاتحة سانتير بور لو ميم كينتي 108 9 11 et 15. أعيد الأرقام. أرقام العلبة السوداء لقناة فاتحة سانتير الخاصة بنفس الكينتي ديال لو دو 9 هما 8 9 11 15 8 9 11 15. بالنسبة لا ديرنيير مينوت عندنا لو 5 لو شوفال اكومبانيون عندنا لو 1 لو نيميرو 1. بالنسبة لي سوبليمون عندنا 2 اي 8 لي بازير. بالنسبة لي شوفو سوبليمون عندنا لي بازير 2 اي 8. أعيد لا ديرنيير مينوت 5 شوفال اكومبانيون لو 1 لي سوبليمون عندنا 2 اي 8. وناريفي ان شاء الله تكون هنا بحال هادي ديال اليوم. دونك خوتي خواتاتي الى هنا نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا ديال الكورسه ديال غدا، ونكونوا قد انتهينا من لابواط نوار اي لا ديرنيير مينوت وما يتبعها. كتبقى لنا لا ميثود دي جور. لا ميثود دي جور عطينا جوج ديال الخيل، يا واحد يا جوج يا تا واحد، soit 1 à l'arrivée, soit 2, soit aucun à l'arrivée. دونك هاد الارقام هما 12 7. هاد الارقام هما 12 7. هداك لو 12 c'est un très bon cheval mais en deuxième ligne ما كنظنش مي attention à lui. لو 12 et لو 7 يا واحد يا جوج يا تا واحد. دونك خوتي خواتاتي بالنسبه للباب ديال لي زابونمون الباب باقي مفتوح. اللي انتريسي مرحبا يخلي لنا ميساج في الكومونتير نوريو كيفاش يدير يتواصل مع القناه. وكنعاود نجدد الشكر ديالي لكاع الاخوات والاخوان سواء المشاركين معنا في القناه او لي زابوني ديالنا او الناس اللي كتشوف القناه ديالنا وكتمر مرور الكرام. كنقول لهم شي نهار نعجبوكم ان شاء الله ونجيو على القناه ديالكم، ونحن جد سعداء الى انضميتوا لينا وبركتوا على زر الاشتراك وفعلتوا الجرس. دونك خوتي خواتاتي الله يوفقكم، الله يجيب التيسير،
الله يجيبها سمينة. دعواتكم كالعادة أخوكم فتحي حسان، والله يوفق الجميع وليلة سعيدة وإلى اللقاء إن شاء الله. الله يربحكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإلى اللقاء.